السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي متابعين قناة نانا هوم. يا رب تكونوا بخير داخل وخارج مصر. أحبكم كتير في الله. النهاردة هنعمل مع بعض كيكة الموز المدهشة بالشوكولاتة. كيكة جميلة جدا وتحفة وهتعجبكم خالص. هنقطع مع بعض القطع دلوقتي وهنشوفها جميلة ازاي وهشة وطرية وعالية وطعمها تحفة وريحتها جميلة جدا. ريحة الموز جميلة، نكهة الموز روعة. شايفين القطع جميلة ازاي وقطع الموز باينة ازاي. هنبتدي بقى ندوقها مع بعض. اهي قطعة قطعة كده، طعمها روعة وفظيع، وبإذن الله هيعجبكم وهيعجب ولادكم وهيعجب حبايبكم. شايفين ما شاء الله ما شاء الله جميلة ازاي ومستوية وطرية وهشة وروعة. ندوق قطع كمان. اهي ما شاء الله ما شاء الله جميلة جميلة جميلة. قطع الموز اهي باينة منها، شكلها كده يفتح النفس. ما شاء الله ما شاء الله. دلوقتي هنشوف المكونات معانا ايه. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ومعانا الموز بتاعنا، ومعانا 3 بيضة، ومعانا معلقتين كاكاو هرميين كبار، ومعانا معلقة نشا هرمية برضو كبيرة، وكيس بيكنج باودر، وكيس فانيليا، ونص كوباية زيت، ونص كوباية سكر، وكوباية لبن، وإيه ومعلقة خل. وهنضيف دلوقتي نص كوباية الزيت ونص كوباية السكر وال3 بيضة وكيس الفانيليا. تمام كده، خطوة خطوة مع بعض عشان تطلع كيكاتنا جميلة زي ما شفتوها. وكوباية اللبن، المج المستخدم او الكوباية عبارة عن 200 جرام. وهنضيف حبتين موز علشان الموز يبقى نكهته جوه الكيكة وبره الكيكة متزين بيه. طبعا الموز فيه قيمة غذائية عالية، فيه فيتامينات وفيه معادن. نحب ندخله كده في الحلويات بتاعتنا وفي الأكل بتاعنا. بيدي طعم جميل وبيدي قيمة غذائية عالية. هنضرب المكونات دي مع بعض. خلاص كده هنبتدي بقى نلم الجناب كده ونضيف بقية المكونات الجافة بتاعتنا. هنضيف الدقيق، كوبايتين الدقيق طبعا هيتنخلوا، مهم جدا، ومعلقة النشا ومعلقتين الكاكاو، وعشان ما يبقاش في اي تكتلات. خلاص كده هنضيف بقى كيس البيكنج باودر او ظرف البيكنج باودر، وكمان المعلقة الخل. كل دي مواد رافعة للكيكة بتخليها هشة وطرية معانا وتطلع النتيجة مبهرة وجميلة، وبإذن الله مضمونة عن تجربة اهي قدامكم. هنجيب الموز وهنقشره عشان هنحطه في القالب الجميل ده اللي بيدينا شكل نهائي تحفة، يخلي العين تاكل قبل البق، يعني بيفتح نفسك على الأكل. هنقشر الموز وهنقطعه كده بطريقة كده طولية، ونحاول ايه نخليه يعني ايه بقدر الامكان يعني شكل الايه القالب بتاعنا. خلاص كده هنقشره كله ونقطعه كده بالطريقة دي. يا رب تكون وصفاتي بتعجبكم يا رب. معلش انا مقلة معاكم شوية صراحة. موضوع فلسطين ومشكلة فلسطين يعني مضايقانا كلنا، ولا نملك غير الدعاء. ربنا ينصرهم نصر عزيز مقتدر يا رب العالمين. دلوقتي هنجيب القالب بتاعنا وهندهنه دهنة كده حلوة بايه، بالزيت.
تمام كده. وهنبتدي بقى نشكل الموز حسب القالب بتاعنا بقدر الامكان، على قد ما قدرت صراحة يعني. طبعا لو مش عايزة لو عايزة تعمليه في صينية عادية او عايزة حتى في الطاجن ده تقطعيه قطع دائرية، يعني زي ما انت عايزة، ما فيهاش اي مشكلة. بس انا حبيت يعني اجيب شكل القالب كله هيطلع حلو بإذن الله. اجتهدي واعملي حاجة حلوة بحب. المهم النفس يعني الحب، دايما اقول لكم كده، تعملي الحاجة بحب تطلع الحاجة جميلة. وطبعا التوفيق ده من عند ربنا. خلاص اهو القالب بتاعنا جاهز اهو الشكل النهائي بتاعه. وده ببقية الفرشة يعني زيت دهنة خفيفة، وهنرش شوية سكر. ممكن ترشيهم وممكن ما ترشهمش، بس يعني انا حبيت ارش شوية السكر. تمام كده. خلاص الخليط بتاعنا خلاص اهو ضربناه في الكبة وبقى جاهز ومتجانس وجميل جدا. وهنبتدي نحطه في القالب بتاعنا. تمام كده كله اهو. والقالب بتاعنا اهو بقى جاهز. طبعا احنا فاتحين الفرن على درجة حرارة 180 درجة، وهنخبط الخبطتين بتوعنا عشان نفرغ الهواء. وهو الطاجن القالب بقى جاهز. دخل الفرن الحمد لله، وبياخد حوالي من 40 ل45 دقيقة. وهنبتدي نختبرها اهي. الحمد لله زي الفل اهي. وهنسيبه بقى يبرد، وبعد كده بقى هنقلبه اهو. احنا عملناه بالسكينة كده من الحواف كده، الحمد لله مش بيلزق ولا اي حاجة، الحمد لله. اهو الكيكة بتاعتنا الجميلة اهي، ولا لزقت ولا اي حاجة، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. دلوقتي بقى هنزينها بالشوكولاتة الفرماسيه بأي حاجة عندك. هي أصلا شكلها جميل من غير حاجة، بس يعني اهو نحط لها شوية زينة كده. شوكولاتة فرماسيه بني وشوكولاتة فرماسيه ألوان. اهي الكيكة بتاعتنا الجميلة بقت جاهزة اهي. وإن شاء الله إن شاء الله تعملوها وتاكلوها بألف هنا وشفا. تحفة تحفة وروعة زي ما شفنا في الأول. جميلة جدا ما شاء الله ما شاء الله اهي. بصوا الشكل، وزي ما دقناها في الأول اهي برضو. طعمها جميل جميل جدا، وهيعجبكم وهيعجب حبايبكم كلكم. ما شاء الله ما شاء الله. شايفينها جميلة ازاي. إلى اللقاء في فيديو جديد سهل وسريع ومفيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.